السلام عليكم، رد السلام واجب واحترام، ويعني ابد ما تسمعون منا الختام. ولك لا اغتصب خواتكم الدلبيات بالدمام، لا عير بيكم وبطناها هشام. ها يا بعد دقات عير، هذا المايك مرفوع من عمكم الزعيم حمودي بن دير الزور، الطيازة ولد الطيازة، قحاب ادلب طقا شل عن شهداء واحياء واموات. يا بعد دقات عيري، هذا المايك مرفوع عالتناحات ولد التناحات، وطن ابن ادلب وحمود السراقبي ومايك ادلب. ونبلش بالتناحة الاول، ابن بالوعة العير، وطن ابن ادلب، ابن ام العيور، الليلة لا اغتصب اختك بالوادي. ابن ام العيورة، لا اني امك والعن ابوك لا ابو القحبة هنادي، لا اني امك والعن ابوك لابو عوادي. ابن ام العيورة، لا اني امك والعن ابوك لابو السوادي. ابن ام العيورة، لا اني امك والعن ابوك لابو المعادي. ابن ام العيورة، لا اني امك والعن ابوك لا ابو حتى غاندي. تعال انت الطيز التالي، بن بالوعة العير، المسمي روحك حمود السراقبي، ابن بالوعة العير، الليلة لا انيك امك، لا انيك امك بالمدينة. ابن ام العيورة، لا اترس بكس اختك المكينة، لا انيك امك واترس بطيز الزينة. ابن ام العيورة، ولك لا اغتصب خواتك على طريق زينة. ابن ام العيورة، لا انيك امك والعن ابوك لا ابو الحزينة. ابن ام العيورة، لا انيك امك والعن ابوك لابو المزينة. ولد بالوعة العير، تعال انت الطيز التالي، بن بالوعة العير، مايك طزلب، ابن بالوعة العير، الليلة لا انيك امك عالطلاقية. ابن ام العيورة، لا انيك امك والعن ابوك لابو السوكية. ابن ام العيورة، لا انيك امك والعن ابوك لابو البروكية. ابن ام العيورة، لا اغتصب اختك فوق الكية. ابن ام العيورة، لا انيك امك والعن ابوك لابو حتى العبوكية. ابن بالوعة العير، خوات امهاتكم مهانات جو عير الله الشاهد. ولد ام العيورة، لا اشخ على ادلب من الشمال والجنوب، احياء وشهداء واموات. عير بكساس امهاتكم فات، لا نايشان وخواتكم ويلعن ابوكم لا ابو حتى الاصوات، لا اصمتكم عير ويلعن ابوكم لا ابو حتى القحبه حياته. ولد بالوعة العير، يلا.